السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخبار ريال مدريد الاثنين 4/8/2025. ولكن في البداية لا تنسى الصلاة على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. ومحتاجين نوصل الفيديو ده ل 500 لايك كما عهدنا من جمهور الملكي ريال مدريد. احذر يا فينيسيوس، الضغط على الريال له عواقب وخيمة. وجه الصحفي رافا الكورتي تحذيرا شديد اللهجة إلى النجم فينيسيوس جونيور بسبب أزمة تجديد عقده مع ريال مدريد. رافا قال في تصريحات عبر إذاعة كادينا سير التالي: فينيسيوس يعلق تجديد عقده مع الريال لأنه يريد التوقيع مقابل راتب سنوي قدره 25 مليون يورو صافي أو أكثر. لا ينبغي على فيني أن يضغط كثيرا على الرئيس فلورنتينو بيريز. لقد رأينا بالفعل ما حدث من قبل مع سيرجيو راموس. هذا ليس الوقت المناسب للضغط بقوة. وفينيسيوس يوافق على خطة تشابي ألونسو. عاد النجم البرازيلي فينيسيوس جونيور من اجازته الصيفيه وهو على درايه تامه بما ينتظره تحت قياده المدرب الجديد لريال مدريد تشابي الونسو، بما في ذلك التغييرات المتوقعه في مركز داخل الملعب او مركزه داخل الملعب. وفقا لصحيفه ماركا الاسبانيه، فقد ابلغ تشابي الونسو لاعبيه بخطته الفنيه للموسم الجديد، والتي قد تشهد مشاركه فينيسيوس في مراكز هجوميه مختلفه، لا سيما في ظل وجود الفرنسي كيليان امبابي الذي سيشغل في العديد من المباريات مركز الجناح الايسر. وابدى اللاعب البرازيلي تفهمه الكامل لهذه التغييرات، مؤكدا قبوله بذلك كجزء من متطلبات العمل الجماعي وتكتيك الفريق. ويملك فينيسيوس جونيور خبرة سابقة في اللعب بمراكز مختلفة، إذ سبق أن شارك في العمق أو في الجناح الأيمن خلال فترة أنشيلوتي. خليفة كارفاخال في ريال مدريد بشكل شبه رسمي. يقدم المدافع الأيمن لريال مدريد خيسيوس فورتيا مستويات استثنائية في الوقت الحالي تحت قيادة المدرب الجديد ألفارو أربيليو. فورتيا غالبا وعلى الأرجح خلال هذا الموسم ربما سيتم الاستعانة به للفريق الأول إن حدث أي إصابة لأرنولد أو كارفاخال. كما أن تشابي ألونسو الذي أشرف عليه سابقا في الفئات السنية لديه رغبة في تصعيد المواهب البارزة. قرار إبراهيم دياز النهائي بشأن مستقبله مع ريال مدريد. في يوم ميلاده 26 يبدو أن إبراهيم دياز قد حاسم موقفه بوضوح بشأن مستقبله الكروي، مؤكدا تمسكه بالاستمرار مع ريال مدريد رغم العروض المتعددة التي تلقاها هذا الصيف. وفقا لصحيفة ماركا الإسبانية، فقد تلقى دياز عدة اتصالات من أندية مهتمة بخدماته، من بينها بنفيكا البرتغالي وفنربخشة التركي، إلى جانب أندية أخرى، إلا أن اللاعب لم يبدأ أي نية في الرحيل، إذ يضع تركيزه الكامل مع البقاء أو على البقاء في النادي الملكي والمساهمة في مشروعه الرياضي خلال السنوات القادمة. ريال مدريد من جهته يبادله الثقة ذاتها، إذ بدأ بالفعل إجراءات تجديد عقده الممتد حتى 2027 في خطوة تهدف إلى تأمين استمراره لعدة سنوات إضافية. رودريغو يودع العطلة الصيفية بهذه الكلمات. ودع رودريغو جوس لاعب ريال مدريد عطلته الصيفية بمنشور عبر حسابه الرسمي على منصة انستغرام. وكتب رودريغو: انتهت الأجازة وذهني صافي والعديد من المهام المقبلة تنتظرني. جدير بالذكر أن لاعبي ريال مدريد يعودون للتدريبات اليوم أو غدا الاثنين لبدء تحضيرات الموسم الجديد 2025-2026. تشكيلة ريال مدريد في ظل غياب بيلينغهام. كشفت تقارير إعلامية عن التشكيلة التي يعتزم المدرب تشابي ألونسو الاعتماد عليها في ريال مدريد خلال الفترة المقبلة، في ظل استمرار غياب النجم الإنجليزي جود بيلينغهام الذي يواصل التعافي من إصابته بالكتف، ومن المتوقع أن يعود للملاعب بنهاية شهر أكتوبر. وجاءت التشكيلة كالتالي: تيبو كورتوا، ديان هوسين، تشاوميني، إيدر ميليتاو، ترينت ألكسندر أرنولد، فيدي فالفيردي، أردا وولر، كاري روس، ماستانتونو، فينيسيوس جونيور، وكيليان امبابي. مدرب سابق في برشلونة يدافع عن ريال مدريد ويؤكد ما يحدث يفسد كرة القدم. تحدث خوانخو براو المعالج الطبيعي ومدرب اللياقة البدنية السابق في برشلونة عن قلة الراحة التي حصل عليها ريال مدريد بعد مشاركته في بطولة كأس العالم للأندية. وقال براو عن ذلك بصراحة: أتفهم تماما شكوى ريال مدريد، لم يكن لديهم وقت للتدريب أو الانقطاع عن العمل. لقد وصلنا إلى أقصى حدودنا، نحن نفسد كرة القدم، في النهاية تلعب المباريات الكبيرة بينما يكون أفضل اللاعبين مصابين.
كما أشار إلى أن الأندية في دول أخرى زي البرتغال تحظى بحماية أكبر، معربا عن أسفه بالقول: هناك تؤجل المباريات عند الضرورة، أما هنا فيبدو الأمر وكأننا نواجه أنفسنا. جدول ريال مدريد في الفترة القادمة: يبدأ ريال مدريد تحت قيادة مدربه الجديد تشابي ألونسو غدا الاثنين استعداده الرسمي لانطلاق الموسم الكروي 2025-2026، وذلك بحسب ما ذكرته صحيفة ماركا الإسبانية. ومن المقرر أن يجتمع لاعبو الفريق الأول في أول مرة بالمدينة الرياضية للنادي، حيث تنطلق الدورة التدريبية بجلسة مسائية في تمام الساعة 7 مساء بتوقيت المملكة العربية السعودية، بعد خضوعهم في الفترة الصباحية للفحوصات الطبية المعتادة استعدادا لاستئناف النشاط بعد فترة من التوقف. يأتي هذا التحضير وسط أجواء من الترقب بعد موسم طويل ومرهق توج بمشاركة الفريق في الأدوار النهائية من بطولة كأس العالم. وقد دفعت تلك المشاركة إدارة النادي والجهاز الفني إلى إجراء تعديلات على برنامج فترة ما قبل الموسم بهدف منح اللاعبين قسطا كافيا من الراحة قبل العودة، وتتضمن خطة الإعداد خوض أول مباراة ودية يوم 12 أغسطس الجاري أمام فريق تيرول في النمسا الساعة 8 مساء استعدادا لانطلاق المنافسة الرسمية. أما على صعيد الدوري الإسباني فقد تم تحديد مواعيد أول 3 مباريات للفريق الملكي، والتي ستكون على النحو التالي: ريال مدريد وأوساسونا يوم الثلاث 19 أغسطس، أوفيدو وريال مدريد الأحد 24 أغسطس، ريال مدريد ومايوركا السبت 30 أغسطس. بدأ العد التنازلي وأمام تشابي ألونسو أقل من 3 أسابيع لصقل تشكيلته وتجهيزها لموسم يتطلع فيه الريال للهيمنة محليا وأوروبيا في أول اختبار حقيقي للمدرب الشاب على رأس الجهاز الفني للنادي الملكي. بيريز يشرف على إعادة هيكلة كاملة للطاقم الطبي في ريال مدريد. قرر رئيس نادي ريال مدريد فلورنتينو بيريز استغلال فترة التوقف الصيفي لإحداث تغييرات جذرية في الطاقم الطبي للفريق في خطوة تعكس حجم التحضيرات الدقيقة للموسم القادم. وسيبدأ الفريق تدريباته غدا، ووفقا لما أوردته إذاعة أوندا ثيرو الإسبانية فقد تم تنفيذ إعادة هيكلة كاملة للطاقم الطبي، حيث جرى الاستغناء عن جزء كبير من الطاقم السابق والتعاقد مع أطباء ومعدين بدنيين جدد إلى جانب مختصين في التأهيل الرياضي، بعضهم قادم من أندية زي غرناطة وريال بيتيس وملقا وحتى برشلونة، وتم اختيارهم بناء على خبراتهم العالية في مجال الطب الرياضي. ويقود الطاقم الطبي الجديد الدكتور فيليبي سيغورا الذي انضم للنادي في 2021 قادما من غرناطة، وتولى منصب مدير الخدمات الطبية للفريق الأول منذ نوفمبر 2024. ويعد سيغورا أحد الأسماء البارزة في الطب الرياضي الإسباني، كما يشغل منصبا أكاديميا في الجامعة الطبية الرياضية، ويحظى بثقة كبيرة من الجهاز الفني واللاعبين على حد سواء. بعد فشل انتقاله إلى ريال مدريد تحرك جديد من أياكس أمستردام بشأن عبد الله وزان. أكد صحفي فابريزيو رومانو أن أياكس أمستردام توصل إلى اتفاق نهائي مع الموهبة المغربية الشاب عبد الله وزان البالغ من العمر 16 عام وشقيقه زكريا لتجديد عقديهما مع النادي. يأتي ذلك بعد فشل انتقال وزان إلى ريال مدريد في الأسابيع الماضية. وبحسب رومانو فإن أياكس سارع إلى تأمين استمرارية عبد الله وزان بعد أن أثار اهتمام عدد من الأندية الأوروبية الكبرى مستفيدا من تراجع ريال مدريد عن الصفقة في اللحظات الأخيرة، وهو ما أرجعته تقارير صحفية إلى عدم اجتياز اللاعب بالفحوصات الطبية. من جانبه عبر الصحفي الإسباني رامون ألفاريز عن أسفه لما جرى قائلا: من المؤسف ما حدث بين وزان وريال مدريد. وزان شارك مع فريق أياكس تحت 17 و19 عام في 20 مباراة وتمكن من تسجيل 7 أهداف وتقديم تمريرة حاسمة. في الختام ما تنساش تعمل لايك للفيديو علشان نوصل ل 500 لايك، واشترك في قناتنا وفعل جرس الإشعارات، واشوفكم بكرة إن شاء الله وأخبار جديدة من أخبار الملكي ريال مدريد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.